عسلامة مدام كوثر. عسلامة. لاباس؟ الحمد لله. عرفنا عليك أكثر مدام كوثر. أنا مدام كوثر عندي خمسة صغيرات ومتزوجة. أنا على فكرة اللي جيت في برنامج عندي مع علاء 5 سنين التالية كيكا، جيت نكرم في زوجي، قلت هو كان يتكرم نكرمه. واتت بينا الظروف، قلنا الحمد لله لاباس علينا والحمد لله ما خصنا حد شيء. 3 سنين فوق في سيد رئيس الانتصاب الفوضوي، ما حبيش نرجع على الفوضى والدنيا. يعني كنتوا تنصبوا؟ كنا نصبوا في شارل ديغول، الحمد لله واجدين، معيشني أميرة زوجي في داري أنا ووليداتي كل شيء. فجأة بديت 3 سنين راجل بطال، وكل مرة نعملوا حاجة تمشي، كل مرة نقاروا شوية كراهة، كل مرة حاجة. على فكرة راجلي راه ماهوش مقعد، راجلي شاد dépression، شد الدار، ما عادش يحب يهبط من الديون ومن العباد اللي تسالوا. وعلى فكرة زاد صورت في برنامج يعني في ذكر اسمه يرحم من ديك والديها، تفاعلت معايا الناس، عاونتني الناس، خلصت ديوني. mais يعطيني سنارة نصطاد بها، مش يعطيني حوتة ناكلها. صحيح قعدت في الدار وعباد جابت لي قضية. نشكر خويا سبارتا برشا برشا برشا، نشكر مدام سونيا يرحم والديك والديها من برا عاونتني وخلصت لي. نشكر برشا ناس كلمتني، اللي ما عاونيش بالشوية عاوني بالبرشا، واللي ما جابليش القضية. قعدت يجي 3 ولا 4 شهور ما نهبطش من الدار، ما نخدمش، باش يوفى كل شيء. انا تو راني ما طلعتش نعاود نطلب فيكم باش تعطوني. انا توا طلعت باش نقول لكم يجوا شروا من عندي الاناناس، اقفوا لي على النصبه وشروا. انت عندك نصبة اناناس؟ انا عندي برويطه، انا عندي برويطه، ما عنديش. هيا سما هذا برويطه مكسرة ننصب عليها باش نعيش وليداتي وراجلي. صحيح راجلي راهو مريض، ما نجمش نقول باش راجلي مريض، ادعوا له بالشفاء، ما راهو ماهوش مخ ونعاني حتى. شنو الاشاعات اللي خرجت عليك معناها اللي سمعتهم، مثلا حاجات غالطه يحكيوها عليك؟ راجلي قالوا مقعد، ماهوش مقعد. صحيح فما ناس شافته، صحيح من بعد جاتو dépression، فما شوية ديون عاود خلصناهم، عاود تراكمنا عليه. انت تقولوا ديون، نقولوا برشا، mais نحن عندنا دين العطار، عندنا دين الاناناس غالي عليا، نتدين باش نشريه باش نعصر باش كل شيء. وتوا زاد كلموني ناس يرحم والديك والديهم وتفاعلوا معايا، نشكرهم. وانت توا معناها البرويطه هذه معناها تنتصب فوضوي يعني؟ قاعدة انتصاب فوضوي. معناها مازال الحمد لله هكا البوليسي مطفين عليا الضوء، رئيس المنطقة مطفي علي. نقول لكم راه مريضة قحزي غادي شوي، ما يكلمني الحق بالحق قحزي غادي كشوي. وعلى فكرة البرنامج اللي تصورت معاه وقت اللي نبيع انا في السحايب، وقت اللي قلت باش نشري كراسة ولدي، وقت اللي قلت باش نتدفى، وقت اللي قلت نحب ناكل، الناس راهي عاونتني. في برنامج اخر؟ في برنامج اخر نبيع في السحايب، دارت معايا الناس وقتها شتات صب وكل شيء. هم يقولوا كوثر البكاية، سي كوثر البكاية خاطر تعبت، نحب حاجة نقارن وليداتي، حتى كان يسمعوا فيا ناس الخير ولا يسمعوا فيا السلطة الكبيرة. أنا معاقة وعندي خمسة صغيرات. صحيح والله صحيح، نعاودها لكم الكلمة، نحب نطلع للدار نقعد ما عادش نهبط، نحب نطلع نتلاقى براجلي وليداتي، ما نحبش نخمم في نهار غدوة، ما نحبش، مانيش نسخف فيه، هم يقفوا يشروا من عندي. معناها انت اليوم تعدي في message باش تقول العباد بربي اشريوا من عندي. اشريوا من عندي، ما نحبش اشريوا من عندي، قعدوا يقفوا يشريوا من عندي. راني انا بالحق في حاجة ليكم وزوجي في حاجة ليكم. نعرف التوانسة ناس الخير، نعرف ان التوانسة تعاون. إيه. انت اليوم كي خرجت برشا يقولوا هاو عاونوك قبل معناها. عاونوني الناس. قلت علاش عاودت معناها توا تزيد تخرج باش يعاونوك مرة أخرى؟ ما تعاونونيش توا، يجوا اشروا من عندي. فما ناس ما تعرفتش عليه، فما ناس تو ما لقيتني. توا ما قلت لكمش نحب نشري، قبل قلت لكم وقت انا نبيع في الصحايف في البرنامج الاخر قلت لكم نحب نشري كراسة لولدي، نحب نشري ريشو، شريت الريشو، شريت كراسة لولدي. تو وقفوا شروا عليا، لوجوا على كوثر تبيع في الاناناس، تو تشروا من عندي. شنو عندك مثلا من الدولة؟ نحكيو على ال mandat على عندي mandat ديك نتاع ال carnet الابيض 220. ما 220 240 تو اللي ما نخلطش عليها، نخلصها قبل ما ناخذها، تخلص. ديون معناها. ديون تمشي قبل ما تاخذها، خمسة صغار باش يعيش، وراجلي تو عنده أكثر من 20 من 28 يوم في الدار ما يهبطش. قلت لهم راني ما نجمش نحكي. مادام انت علاش ما تحكيش مع راجلك على الاقل يعاونك انت؟ راجلي معاوني، راجلي يحط فيا على راسي مريض. راجلي ما عادش يحب يخزر للناس، ما عادش يحب يهبط، راجلي بقيمته وقدره والعالم الكل يحبه عمر. حبوش كوثر الهذريب، يحبوا عمر العاقل. راجلي يصلي يرقد، يقول لي كوثر ما عادش عندي وجه باش نمشي. ما وليت نهبط انا، خاطر العباد تقول لك مرا مريضه نحنوا عليها. راجلي كان يهبط يهزوا الحاكم على البرويط، خاطر عندهم الحق انتصاب فوضى. نحن داخلين في حاجة interdit، mais طفي عليك الضوء البوليس هذاك والبوليس هذاك. mais قداش باش نقعد هك؟ قديش باش نقعد هكا؟ تعبت والله العظيم تعبت. تو تشوفوني عاودت صورت وعملوا لي عباد تيك توك، عاودت صورت الحلقة ذي مع البرنامج هذا باش نقول لكم يا أهل الخير، يا مؤمنين، يا السلطة المعنية، راني تعبت، شوفوا لي حل. والناس اللي راهي ناس عاونتني، راهي ناس محلاها كلمتني، راني كنت باش نشري توك توك، راني شريت برويطة على فكرة، دير message، شريت برويطة بالموتور تفكت لي في سوق من الأسواق خاطرني نعرف في حاجة ممنوعة. وما تو ما حاجتيش تعطوني ولا تعبوا لي فريجيديري كيما قلت لكم، تعبت واشروا من عندي، راني بالحق اللي يتعدى يقف يشري من عندي message. اما نزيدهم راني كي نقول لكم دموعي راهي تهبط. انا كي نشوف انا تغيظني نفسي وتغيظني راجلي يقول لي ليه تو نمشي. انا باش نقول لكم راهو راجلي مش مريض، صحيح راجلي عنده بين قوسين يعني ما نجمش نتكلم، mais كان يهبط راجلي يقاري كراهب يمشي الحبس، ينتصب يمشي الحبس. راجلي كبير ومريض. مريض راجلي. اما راني مانيش نطلب والا نساسي، راني نخدم بعرق جبيني. انا كان نمشي نقعد تحت الحيط ونطلب تو نصور الخير والبر، لا ناكلها هكا. وتوا يا توانسة يا سلطة مانيش نطلب، تعدوا واشروا من عندي. مدام كوثر، يعني حياتك كانت في حالة وليت في حالة أخرى. كنت أميرة في بيت زوجي. توا كي نخلط باش نجيب قتولاتي راهم 5 صغار. هل الدنيا صعبت برشا برشا يا أختي. قبل راني كي خرجت في برنامج آخر خرجت قلت لهم نحب نرقد ونرتاح، وقعدت يرحم والدين والديهم الناس الكل، ويرحم والدين خويا سبارتا، ويرحم والدين مدام سونيا، ويرحم برشا ناس نحب نسميهم سامحوني. قعدت 4 شهور ما نهبطش. في الكواليس قلت لي فما برشا من تيك توك عاونوك. معناها التيك توك زاده فما برشا ناس عاونتني، ناس كلمتني، ناس جابت لي قضية، الاكثرية يجيبوا لي في قضية. قلت لك قعدت 4 شهور ما نهبطش من داري، ناس جابت لي خطار، ناس جابت لي فريش. فما شكون مثلا حب يعاونك وبعد دار عليك؟ برشا. تو كي ندخل نلقى على فكرة فاني ضحاكه وبكايه فيسا، كي ندخل نلقى نفرح نمشي نجري نكلمه، هاي تو نكلموك، تو نكلموك ونعلق، تو نكلموك، تو نكلموك. طلعت قلت لك في ما live مع خويا سبارتا وقتها بالحق ربي نعم عليا، كانت تجوني برشا، كانت تقريبا 7 ولا 8 ملايين تجوني، خلصتها والحمد لله. ما تو عاودت تدين عطا المكتبة ودرا شنو، وتوا راني يا توانسة مانيش نطلب يجوا اشروا من عندي. راني نحبكم تجوا تشروا من عندي، كي تاخفوا ما تلقونيش ميسالش. نحب نلم يا توانسة نشري بريويتا باهيه. نحب ما هو مادام نعرفش. يعطيك الصحة معناها، ونشجعك انك انت واقفة لروحك يعني. واقفة لروحي وواقفة لزوجي، ومانيش باش نسلم فيه واقفة حتى يربي لعائلتك يشفيه، زادة. ومانيش باش نسلم في زوجي. مانيش باش نعاود لكم بين قوسين ماهوش مقعد ماهوش في كروسة. زوجي عنده dépression من العباد اللي تسالوا، خاطر زوجي كان يهبط يمشي للسجن، وانا ما نجمش نعيش نهار من غيره هو. كي قلت انا لليتهم وعندي سيدهم، نزلت انا لليتهم زدت عندي سيدي. 12000 تونسي فرنساوي عالم كامل اللي يعرف اللي انا لليتهم وعندي سيدهم.